صح. Voilà, même. Sur la droite, ouais. خير لاباس بابا. الله يسلمك، الله يبارك فيك. السلام عليكم. السلام. ارواحي حاجة، ارواحي. تعيش الياس. لا ما نقدرش. رانا هنا ان شاء الله. منين؟ ما تحيريش، ان شاء الله رانا هنا. بارك الله فيك على اللجنة تاعك، بيك باللجنه تاعك اللي جيت عندي وشفت تما الحالة تاعي الصحية، وراك شغل شرفت بيا، même انا شغل تشرفت وكيستك. اليوم نحسوا رانا بين يديكم. على كل حال نشكركم على هذا الواجب اللي درتوه، وراكم بهذه المبادرة اللي وصلتونا، ورانا فرحين بكم بزاف بزاف. بث هذا الشريط حول الوضعية الصحية لهذا الملاك الرضيعة. اذا السيد الوالي اعطانا تعليمات صارمة من اجل التكفل الجيد والحسن بهذه الحالة. ان شاء الله يعني on va la prendre en charge dans les délais et إن شاء الله on aura de meilleurs résultats dans l'avenir.